ايه بطاطا وزهرة. ماما خلينا اللي أمانة. أمانة. okay. أنا ما خلينا ناكل بطاطا لا ولا على السفرة؟ لا اكيد على السفرة. يا الله. يا الله. اسكتوا احسن اعمل لكم بامية. لا انا كل شيء كلها بامية. بامية. هاي. يا الله ميتين من الجوع. غير عن المقلاية. لك ورا احنا ليش ما حدا بيقول لي انا حلوة؟ بدك نعمل خطة ونروح ناكل بطاطا بدون ما تشوفنا ماما. يلا قوم. يلا. ماما اسمعي غناية طالعة تجنن. شوفي شوفي. يا الله ما تطلع عمي خطة. لان هلا خطة بتجنن ما رح تعرفنا ماما. ماشي. يلا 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 يلا. رح نعمل حالنا نحن جيران وجايين عند ماما. يلا. مرحبا. ليه كيف اجيتوا؟ فتحت لنا عبدون الباب. ماشي. شو عاملة بطاطا؟ ايه تفضلوا مدوا ايدكم كيلو. طيبة طيبة. صحتين صحتين. حلوة. انت عملتيها؟ ايه ايه. صاير روحي افتحي الباب. بس كله انا. خليك خليك انا. خدعتوني؟ خدعتوني؟ يا اخذكم بامية. لا كيف فيكم؟ ماما لا لا. عفوي وخفيف، يعني انه كيف اطفال بيشموا ريحة البطاطا ما بيقاوموها. ايه.